صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. ما زال التعصب الأعمى موجود بداخل مصر من فئات ضالة. ما زالت هناك أمور غريبة يستغيث منها الأشخاص وتستغيث منها النساء والفتيات. اليوم معنا مقالتين، وهو قتل إسحاق داوود يس على كورنيش النيل. ماذا حدث؟ يكثف الأمن جهوده لكشف حقيقة وملابسات مقتل قبطي يبلغ من العمر 62 عاما في المنيل بكورنيش النيل المواجه للقصر العيني، حيث تم العثور على جثة إسحاق داوود يس بعد أن تم ضربه بآلة حادة بالرأس أدت لوفاته في الحال، حيث قامت قوات الشرطة بالتحفظ على جميع أصحاب الأكشاك بالمنطقة وسايس السيارات، وتم عرضهم على نيابة مصر القديمة اليوم لأخذ أقوالهم. الواقعة بحسب رواية ملاك غالي وهو شقيق زوجة الضحية أن الضحية إسحاق داوود يس 62 عام كان يعمل مدير لجراج الهيئة العامة للنقل بمنطقة السواح، وهو يعيش في منطقة المتنزه بشبرا مصر، واعتاد منذ 20 عاما أن يأتي بسيارته إلى كورنيش النيل أو كورنيش المنيل بجوار كلية الصيدلة، وهي منطقة هادئة، ليجلس فترات وتارة أخرى يمارس هواية صيد السمك، وأحيانا يأتي مع أسرته. وقائلا مساء أمس الثلاثاء كان يجلس بمفرده على كورنيش على كرسي، وعندما مر عليه أحد الأشخاص ووجده غارقا في دمائه فقام على الفور بإبلاغ الشرطة التي انتقلت في مكان الحادث، ووجدت المجني عليه مضروبا على رأسه بآلة حادة أسفرت عن جرح غائر بالرأس، وأكدت أن الجريمة ليست بدافع السرقة، حيث وجد معه هاتفه الخاص كما هو وجميع أمواله وسيارته بجانبه، وهو ما يزيد الغموض حول الجريمة، لا سيما أن إسحاق يتمتع بحب كبير من كل من يعرفه والكل يعرفه، وعلاقته طيبة مع جميع أصحاب الأكشاك بالمنطقة بحكم أنه يتردد على المنطقة منذ 20 عاما. تشريح جثة إسحاق، وأضاف أنه تم نقل جثمان إسحاق إلى مشرحة زينهم التي انتهت من تشريحها للجثمان، ثم صدر قرار من نيابة مصر القديمة بتصريح الدفن، حيث سيتم دفنه غدا الخميس. واستمعت النيابة لأقوال نجل المجني عليه والذي كان احتفل به والده الأحد الماضي بخطوبته، حيث أن لدي المجني عليه إسحاق ولدين، أحدهما يعمل ضابط شرطة بالولايات المتحدة الأمريكية. سيدة قبطية تستغيث بعد التعدي عليها بالضرب على يد صيدلي بسبب كشف شعرها. الجريمة الأخرى، تداول رواد المواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو لسيدة قبطية تدعى نيفين صبحي تستغيث بعد أن تعرضت للعنف والضرب على يد صيدلي بمحافظة المنوفية، ويدعى علي أبو سعدة الذي قام بالتعدي عليها، حيث كشفت السيدة نيفين تفاصيل الواقعة كاملا قائلا: عندما دخلت الصيدلية لأشتري حقنة لطفلي مريض، قال لي الصيدلي إنني غير محجبة وأنه يعلم أنني مسيحية، وبعدها قام بالصفع على وجهي والاعتراض على ذلك العنف، صفعني مرة أخرى. وتبعت نبيل: تركت طفلي المريض وذهبت إلى مركز الشرطة بمركز أشمون حتى أحصل على حقي، لكن حدثت لي صدمة جديدة والتي أتعبتني نفسيا ومعنويا، لأنهم أهملوني لإجباري على الصلح وعدم كتابة محضر بالواقعة، لكنني تمسكت بموقفي وتم كتابة محضر رقم 4986. ثم أخذت صفعة ثالثة تمت على يد الضابط محرر المحضر، حيث أنه كان يتداول الكلام من محامي الجاني الذي قام بالتعدي علي، وأرغموني على التوقيع دون قراءة المحضر، وحسمت النتيجة لصالح الجاني رغم أنها غير صحيحة. علق الكاتب الصحفي على واقعة التعدي على السيدة القبطية نيفين صبحي التي تعرضت للضرب على يد صيدلي متعصب بمركز أشمون في محافظة المنوفية
قائلا: هل وصلنا لهذه المرحلة أن يتم الاعتداء على قبطية علشان شعرها ولبس نص؟ كما أعتقد الأمر يحتاج لوقفة خاصة أن محاميه حاول يلعب في المحضر الذي تم تحريره بشرطة أشمون، وأن ما حدث جريمة ضد امرأة مصرية يحميها القانون ويمنع لمس جسدها أيا كان. وبعد وقائع المترو وهذه الواقعة الخطيرة الأمر يحتاج لوقفة من القانون. وتدخل المجلس القومي للمرأة ضد هؤلاء من يعتبر أنهم جماعة الأمر بالمعروف والنهي عن المعروف والنهي عن المنكر. أين القانون بعد اعتداء صيدلي بالمنوفية على قبطية بضربها بالقلم لأنها مكشوفة الشعر؟ أعتقد أن هذه الأمور من رأيي الشخصي هي فيها نوع من الهويل، وفيها نوع من شيء يعني غامض. احنا ما نعرفش الموضوع ده وصل ازاي. ممكن تكون السيدة استفزت الراجل بطريقة ما ناخدش الكلام على انه كله كلام حقيقي او كلام عام، ان الامور محتاجة الى افضل من ذلك. شكرا لكم احبائي واعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير. متنساش اشتراكك في القناة، قناة الملكة والامير، ومنتظر تعليقاتك الجميلة. مساء الخير احبائي واعزائي، كل عام وانتم بخير، وبمناسبة شهر رمضان المعظم لاخواتنا المسلمين، وايام ويهل عيد الفطر المبارك للاخوة المسلمين. يعني ملحقناش من قيمة كام شهر الاخت حنان ترك وهي داخلة سب وذم واهانة للمسيحيين، وقالت ما ينفعش يكون رئيس جمهورية شخص مسيحي وكلام، وانكرت هذا الكلام وقالت ان الفيس اتسرق وكل الكلام ده. وتيجي شخصية تافهة ليس لها اي مثيل، ولا هي تعتبر ممثلة ولا فنانة ولا ليها حتى في البتنجان، وتدعى الفنانة المعتزلة عبير الشرقاوي. انا معرفش معتزلة ايه، هي مثلت ايه اصلا؟ تهاجم بطلوع الروح التناول غبي، خسارة الفلوس والله. هاجمت الفنانة المعتزلة عبير الشرقاوي ابنة المخرج الراحل جلال الشرقاوي المخرج العظيم مسلسل بطلوع الروح بسبب إظهاره لأعضاء داعش بأنهم خونة ويشربون الخمر. وبتقول عبير الشرقاوي في منشور عبر حسابها الرسمي على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك إني أسرة مسلسل الهبل بطلوع الروح التناول غبي، مش معقولة تطلع الناس بتوع داعش خاينين وبيرتشوا وبيشربوا خمرة. دول ناس بيعتبروا نفسهم مجاهدين في سبيل الله ومستعدين للموت في أي لحظة حسب قولها. وبتقول إحنا عارفين إنهم جايز يكونوا على باطل بس هم مش عارفين، هم بيعتبروا نفسهم المسلم الحق، واي حد جنبهم مسلم ناقص، فمش معقوله نطلعهم بيشربوا خمره. ايه الهبل ده بقى؟ معقوله البطل اللي يعتبر نفسه مجاهد عنده غزوه تاني يوم وممكن يتقتل وهو عارف كده يروح يجيب خمره ويشرب هو ومراته؟ ارحمونا يا هبل، خساره الفلوس والله ما حد هبل غيرك يا إنسانة يا مختل عقليا. أما طلعت داعش دلوقتي إنهم يعني مؤمنين وهم المسلمين الحق. عبير الشرقاوي توضح سبب انتقادها لمسلسل بطلوع الروح من المصري اليوم. بتقول قامت الفنانة المعتزلة عبير الشرقاوي ابنة المخرج بتقول في الساعات الماضية ونشرت بتقول ليه اللي مش ما فهمش كلامي او مش عايز يفهمه علشان يرقص شويه في الترند، وده طبيعي سفاله منك. وتبعت بتقول داعش فئه ضاله مضلله، ولكن اغلبهم لا يعتقدون ذلك في انفسهم، بل يعتقدون انهم المسلمون الحق، وعندما يقتلون يظنون انهم يقتلون في سبيل الله، وان ثوابهم على هذا القتل هو الجنه. وهنا تكمن المشكلة، لأن عندهم اعتقاد إن اللي بيعملوه دين الحق، وعشان كده هم خطيرين جدا جدا على أي مجتمع يعيشوا فيه. لا وانت الصادقة
عشان حسيتي ان الدولة هتقلب عليكي يلي ملكيش لازمة. ده داعي لإهانتك أكتر من كده. وقام عبير الشرقاوي بانتقاد طاقم عمل مسلسل بطلوع الروح في الساعات الماضية بسبب مشاهد وأحداث المسلسل للجماعة الإرهابية داعش، وكتبت منشوره خلال حسابها الرسمي على الفيسبوك: أسرة مسلسل الهبل بطلوع الروح، التناول غبي، مش معقول نطلع الناس بتوع داعش خاينين وبيرتشوا وبيشربوا خمر. دول ناس بيعتبروا نفسهم مجاهدين في سبيل الله ومستعدين للموت في اي لحظة. احنا عارفين انهم على باطل بس هم مش عارفين، هم بيعتبروا نفسهم المسلمين الحق، واي احد جانبهم مسلم ناقص، فمش معقولة نطلعهم بيشربوا خمرة. واكملت: بقى معقولة البطل اللي بيعتبر نفسه مجاهد وعنده غزوة تاني يوم وممكن يتقتل وهو عارف كده يروح يجيب خمرة ويشرب هو ومراته؟ ارحمونا يا هبل، خسارة الفلوس والله. ومسلسل بطلوع الروح بطولة إلهام شاهين، منة شلبي، أحمد السعدني، ويعرض على شاشات التلفزيون يوميا بداية من النصف الثاني في رمضان. هذا كلام الأخت المحترمة إلهام شاهين. هاجمت الفنانة المعتزلة عبير الشرقاوي مسلسل بطلوع الروح، وردت إلهام شاهين على تصريحات عبير الشرقاوي في تصريح خاص لموقع تحيا بس، قائلة: احنا عاملين المسلسل مخصوص للعقول اللي زي دي، اللي فاهمين ان داعش يعني الاسلام، فمقصودة انهم يفهموا من خلال المسلسل ان داعش ليس هو الاسلام الحقيقي، بدليل انهم عندهم خيانة وتحرش، يتميزوا بالعنف وكل تفكيرهم بالجنس ويشربوا خمر. يعني هم مش مقتنعين باللي بيعملوه دينيا. وإلهام شاهين عن عبير الشرقاوي تروح تشوف الدواعش وهم بيغتصبوا الأطفال، هي عاملة خلط بين الإسلام والإرهاب. وأضافت: عايزاها تدخل تكتب عن الستات اللي تعرضوا لداعش، ونشوف البنات اللي بتحكي قصصها مع داعش ازاي بياخدوا بنات صغيرة وفضلوا بيغتصبوا فيهم سنين طويلة. هل ده من الدين؟ هي عاملة خلط بين ان ده الاسلام بجد ولا لا. ده مش اسلام خالص ولا يمت له بصلة. دول ناس من بلاد اخرى، مالهم بسوريا وارض وحكومة سوريا واللي بيحصل فيها، عشان ناس تروح تشتغل في دولة اخرى. دي ناس مرتزقة، كل من ليس له مهنة يروح يدور على مهنة وتبقى مهنته الارهاب، ويطلع عقده الجنسية واللي فيها عنف. وهو ده اللي احنا بنفهمه للناس خلال المسلسل، مفهوش هبل. اللي بتتكلم الكلام ده هي اللي دماغها فيها هبل، لانها فاهمة ان داعش هو الاسلام. مع الاسف والحمد لله عملنا المسلسل ده عشان نفهم العقول اللي مش فاهمة. هجوم عبير الشرقاوي على المسلسل هذا، وقد كانت قد كتبت عبير الشرقاوي كما قلنا من قبل ان الكلام ده هبل، لكن احنا ليس لنا الحق ان ندين احد، ولكن من حقكم انتم ايها المشتركين ان تقولوا ما ترونه من الصح والخطأ. هل عبير الشرقاوي كلامها صحيح 100% ام إلهام شاهين ام الاعلام المصري؟ نحن في انتظار تعليقاتكم مع قناتكم قناة الملكة والأمير، ولكم مني كل الحب والتقدير. وأعني إخوتنا المسلمين
المحترمين ونهنئهم بعيد الفطر المبارك بالنسبة للإخوة المسلمين، وهو خلال أيام وتعيش مصر كلها في أعياد مستمرة بأمر الله. إنه كان عيد القيامة المجيد ويليه عيد الفطر المجيد. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والسلام يكون معكم، آمين.